بزموت سبب من تايت شقتي بتعمل ورامي خي كم زعينة صراحة سنة من تأخر كرتاتو. سلام كبرات حوات كمي توعلو سلام لهم أنا سلام أملاهم مسكن صبأ الله كم أنا سلام صبأ أنزل الله هو نسخم كأسلام صبأ كتبوا لي بعث لي ملء تسفأي كبراتي كلهم تقاتلتي حدش يزخنكم يا لايك سبسكرايب نقولكم أعطيكم أتاوعني ناي كل جزية خبرات حواتي نتقول لي متابع كل نقدر نتوب المورال قابل بإذا مسكن أشي لما عندي زمت أنا خاني بزح عب كومنت بس تصحف الكلام من الله سكوا تصبع يكونن عندي جن كأني كم زي مالتي جلس بس ولا تصبع سريح خاون تصبع زي مثل سبالون دعي تاي كم زخانة مالتي حججن كتام أنا سب كأيام سب كم زي كبل كأيام أنا قلي دلين أنا بزولة كأول حرايسي نمنت أخن بزموت سبات شقت نمنت أخن كم استجابرات ما لز بوسط كون عايزي سبعي بنقص سامي وارصة بزح صاري زينير كنت زحف كون حداتي خن دين كأني كم سمت عند حد قديس أنا ملص حجي أنا عويتي بسلز عن كودي كم إلكن تزاريبكن جلس سبالون سيلو خمسي كفاءتي ولا تاي على بقى حمات زي تزاري بس دس يلو سبالون دي أملي حد قرويت تريوسي كم زي ناي قرويت صبق نجار تريس أيوة شالخ كم زخ قورة عندي نينقلن كم زي مش الله ويك أنا سيولو نجار حسات كفوسة كم عين السبار لندي حدا حجي أنا خاسي نمجمع رجزي أمسي لطيفة ينتزخون نيرا نايزور دزي حق نيرو طب الله خل ولا أنا ونسي دس هي مولن مالت زي فلوت كوسن من تهكم سكيري خمس موتة أنا أب فيسبوك أو كله يدي أما حبر أو ميدا هالسبر نايزور دزي كل يوكا خلينا نجر كأناتو تصبقنات ناتو زنورا كل نجر أفتي فيسبوك كوني زرق حلي ترديكم أنا سي حدا شيء كنا بزمزية صباح كنت موتي خندي خنستخست موت مخان كي ترسع قلا وهموت ولا ولدنا ولا حواتنا قلا مويتهم كون إحنا فكم زمشنا فوقتنا نقص لهم كي رخوك خامويتك كم زعين السمنيرك قال كنا يلي زبهال حدش قالت تمزية أنا وزي ويك عسي وي نزانا أي دولار ملكت مصر أخن كتكفل لي قالت هيل كندي وأنا نوري كم زي كبر ندق سوات وتتأجم الله أنا جيجات اللي نيس أجمي لنا حقي صحف علي من تخرم إذا أنا قرنا يتمال جنسي كنت أتبل لي أخوينا أنا بيني دي خوم إلى صحيفة و بيتسوي زخنا زمرت مي تكونك وقف فيسبوك نخد شقط الله خيكون كاس مشالو نافقت قال له نخطو صليلك نزخنا سوك أني بقى أو كلسكم إزجبري أبز سبز أنا سي نمجمع رجزي سيكون إنزنا جرزس نمجمع رجزي دي خوينو وهاي بتعمي يجري من نجلة سبات مال تزبز زحيزري أنا خاني تخلت سلسة سب كوم وسلزلو بقى محاورة بده توص خلها تصب صراحة حما صراحة كل حدث اللي زخلا بعد تعجز يلي تصورنتك يلي مالتي بزولة أي ما كون كيكون كفي دسي ولا كون كيخون يا ريت أخذت يدلي أزخاني حدا تمرت نخخوني تسب نسو مويتو إلى سئلكم كن حليفة أنا حزاري عدمنا تفائرنا تفاتنا نحلفات رحيلة عفتنا مجرش هذا تي ملك تبخ السمع ولكم وي ودي خن سمع ويكعا سيلكنا بالعد رئيب بالكن أي تفرد هبا أي تفرد خبرات حوات حدا مالتي مر بزوازح يا أني ليك أو لبي إذا مسكن نتولون منكس سامع ورصة بمقص أنا بزنق تونا بزيناي لما أنت زمت أنا خاني إذا كنت تملت الرئيوة أظن حارة ميدا بالطعم نتبلو قنمي حميمو وتاسبيت خانة الرئيوة بطعمي أفتي حكمنا خوينسي تهوى فقري بطعم ندعي بقى عمي تدني مالتي والحالة مع التسي أفتي كاميرا هتبل كلا خد قرط كلا خلاسي بقى في الشيخ هتبلو حامي مدخي مخلصي كمي عينت بقى خندينا مورال كم زي توز نورت مالتي بعد جزها مالتس كم زي عينتي ناي بحكي خم زي عينت جوان سيد خاني بقى أجزابيري عدلكم مالتي هودات بتلي مالتي بطعمي أنا تقريمة بقى سبن بعلسي بطعمي بقى دسي بلو نيرو خمي عينت جوان سيتي أقلنا ولا أقعد أمعد لي وزقت كعالم تفلي منقص سامي ورصو مويتو مالتي جين بطعمي جقناء ترديكم لي وشتها مشتا أفتي زناور أفتي
أمسياتو في خاميراتو لعز نورة تفتي تايز بحال تزرق حز نورات كن كليسوس حقوس نيرو ترديكم بقى بطعمي بقى اندعي بطعمي بدني أيازرو صنعتي هبا طعمي همزي عينت كوان سيتستاي وعدي أزيا بحكي دسياتو لك ولا سئلو مرة أبيلو دخيمو قال خلصي في الشخ تبرا تسفرحو بقى تسحقو قال حانت مع تسقط أصيري لا يتبل بقى نسون في الشخ ناتا قصيري قال መንግስተ ሰማይ ወርሶ ንዑን ንእሲ መስኪናይ ህፃን ቆልዓ እዩ ንዓኣ ኸኣ ፅንዓት ሃባ ናይ ብሓቂ ጅግና እያ ኣደ እያ እምበር እዚኣ ሰበይቲ ኣይኮነትን ከምዚኣ ዝበለት ጓል ኣንስተይቲ ንኽትረኽቡ ደቂ ተባዕትዮ ከኣነ ኣምላኽ ይዓድልኩም ክንደይ ሓላላት ደቂ ኣንስትዮ ኣለና ክንደይ ክፉኣት ኣለና ሰብ ተሓሚሙ ብጣዕሚ ንቀያየር ኣሎ ግን ከምዚኣ ዝበለት ፅንዕቲ ከኣ ኣለና ኢና ብዙሓት ኣለዋ እየን ክንደይ ቁንዓት ክንደይ እሙናት ኣለዋ ፍራሕቲ እግዚኣብሔር ዘለዋ መንግስተ ሰማይ ይወርሶ ንዑን ንዓኣውን ፅንዓት ሃባ نتم بيت سمولون صنعتي هبو ناي بحقي نحنا دأمو زمحاورا ميدا دأمو نمنتاي دي حواتي بزحنا قرنا هنو مهارو لدي كنا نبا نتقام زلنا جلسات سي بقى تزعرفو أنا دأمو مع ذي زغوتكم دق ساعات كفاءات مهناس كبخمي دي غبصكم مسيركم بقى أنا يسبسي زخونا قول له تليون سوقت نقرأ خازا قول الذي قالتك محيشة قالت بلاخا جن حجز منارايا مالتي نو منارايا أذنب بذنب ينزل لنا تقول كده أتمثل حب تأمل وأعرف إن أنت أرفع أنت جراتك الحج أرفع نمونا بك أنا منا تأخذ مسلي تأخذ بتفترة أو نجزاهير بفترة كندي أرفع زلوا نزق من زي كي مثلا خنصرح كنبرتعي زلنا مالتي كأو كقيم يدلين أنا مزخنا سب أبزون تقيمكم نقل خيط له يا ريت حتى تدل أنا كتقيمنا يدلين إذا ما حورا ميدا قلنا من تاي محورا ميدا تهايلو كأخاني حسوت سيل كعال لبلك سيل زي اللي خمس خلقي تجاجها زي اللي نزبها لمبري نزول لزم أخاينا جرس أبوس إحنا جرز رأى خيس أباي متزخن كم زي كتصحفوها كله كتصحفوها لهم قريب منه مالتي بس ولا دحان كم حيشة كي كفؤكم لما تخاتلتي معرتي أنا قاش عندي أتابع دحاني كقبلكم ياخذ النجر زول إخا أكيكا مسود سما خيط عندي كأوت أكيكا كأرني بالاستخاخل مالتي زسنا يوم مخوراتي بتعمي يسفوتوكم أتابعني زكميلا كم حيش خالي زخم ستاتقل سلة لطفي أمس ينبر بعلي أبي ليكم كنا مزيو سسنايو سبسكرايب كأيت حمو أتابعني باي